أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم سددنا في القول والعمل، اللهم اغفر لنا الخطأ والزلل، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وصلاتنا ودعاءنا وصالح أعمالنا. اللهم لك الحمد كما بلغتنا هذا الشهر الطيب المبارك، اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ومن الفائزين ومن العتقاء من النار. أيها الأحباب، كم هي نعمة عظيمة جليلة أن مد الله في آجالنا وزاد في أعمارنا، فأدركنا هذا الشهر الطيب المبارك يوم أن مات أناس قبل رمضان بأيام أو ساعات أو دقائق، لأن نبينا صلى الله عليه وسلم قال: رمضان إلى رمضان كفارة لما بينهما. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. فرمضان موسم عظيم من مواسم الخيرات وسبب لمغفرة الذنوب، ينبغي لكل مسلم أن يحرص على اغتنامه. وقدوتنا وقدوة الخلق أجمعين هو نبينا صلى الله عليه وسلم، فهو خير من صلى وصام وسن لأمته القيام والصيام، وكان يستبشر بقدوم رمضان ويبشر أصحابه بقدومه. وهو الذي قال صلى الله عليه وسلم: لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من رائحة المسك. وبين أن المسلم إذا شاتمه أحد أو سبه فليقل: إني صائم، فليحافظ وليحفظ صيامه من اللغو والرفث. وأيضا كان من هديه صلى الله عليه وسلم أنه يتسحر ويؤخر السحور، فقال صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. وهو أيضا الذي قال صلى الله عليه وسلم: نعم سحور المؤمن التمر. وكان من هديه صلى الله عليه وسلم عند الإفطار أنه يعجل الإفطار بعد غروب الشمس، وكان لا يصلي حتى يفطر ويفطر على رطبات. وكان يقول عند إفطاره: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. كان من هديه صلى الله عليه وسلم أنه يدارس جبريل القرآن في رمضان، لأن رمضان هو شهر القرآن. قال الله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال أيضا: إنا أنزلناه في ليلة مباركة. وقال أيضا: إنا أنزلناه في ليلة القدر. وكان أيضا يحث على كثرة الدعاء، فقال صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا ترد دعوتهم، وذكر منهم والصائم حتى يفطر. فينبغي لكل مسلم أن يحرص على صيامه من اللغو والرفث، وأن يكثر من الأعمال الصالحة من الصدقات والصلة والإحسان وقراءة القرآن، وأن يتجنب كل المعاصي والذنوب، وأن يحرص أن يكون في ختام هذا الشهر ممن قبل الله صيامهم وأعتق رقابهم وغفر لهم. غفر الله لي ولكم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر
يطيب ويخلد ذكر يطيب